انا هاد الفرحة اللي كنشوف في الوجوه ديالكم فبالنسبه ليا معبرة ومعبره كثير. اكيد بان حنا هنا كما تنقول دائما في خدمة كره القدم الوطنية، وفاش كنوصلوا للنتائج الحمد لله وتنجحوا نجاحات بحال هكا، فما يمكن الانسان الا انه يكون متشرف وكيشوف الفرحة على وجوه جميع المغاربة، فهذا الحمد لله يعني شيء يثلج الصدر من ناحية. من ناحية اخرى الحمد لله فضل من الله، من تواضع لله رفعه. جميل التواضع انك يفتح الانسان كذلك la possibilité باش ربك دائما كيسهل عليه وتيرفعو وتيوفقو. المجموعة بكل صراحة دائما قلتها لهم كنبغيهم، وكذلك متشرف بتواجدي بيناتهم لان عندهم des valeurs كبارين بزاف، عندهم واحد الحب كبير لكرة القدم الوطنية. ديما الراية معنا في ال vestiaire، ديما في les speechs ديالنا كاين الراية، كاين السمعة ديال كره القدم الوطنية وديال البلد ديالنا، كيدخلوا بها بالقلب ديالهم. Ils ont beaucoup de valeurs، فاكيد ربي ما يخيبهمش. المقابلة كانت صعيبة بزاف بكل صراحة، كما شفتوا منتخب اللي حامل اللقب ديال الشان اللي فاتت، كذلك عندهم لاعبين مؤهلات كبيرة. لحد المقابلة يلعبوا معنا تسجل عليهم فقط هدف واحد، دازوا لل demi-finale جداره واستحقاق. عندهم un équilibre، كيعرفوا اش كيديروا في وسط ال terrain، من الناحية الدفاعية ولا من الناحية الهجومية. عندهم des défenseurs قويين بزاف، milieu terrain كيعرف يلعب كره خصوصا بدون كره، و des attaquants اللي صراع كثير. فالمقابله ما كانت سهلة، يمكن حنا بان علينا شوية د العياء، ان انتم كتعرفوا كثرة المقابلات، ما كاينش وقت كثير، اللاعبين ما عندهمش une base، فكل مقابله من بعدها مقابله من بعدها مقابله، فكتزيد تدخل la fatigue عند اللاعبين، فبانت شوية. كذلك le voyage اللي كان صعيب وصعيب بزاف، راه كنا دخلنا حتى ل2 الليل، يعني ما كانتش الامور سهلة، انتقالات، فبزاف ديال العراقيل. ولكن مرة واحدة اخرى نتشرف بهاد اللاعبين، الله يحفظهم على القلب ديالهم، لان كل شيء كان تعبان، ولاني كانوا كي compenser يو بالقلب ديالهم وبالروح ديالهم وب l'expérience ديالهم. فما يمكن لي نقول لك الا انني سعيد بهذا الانتصار اللي ما جاش سهل، مرة واحدة اخرى ضد فريق اللي قوي، ولكن انتصار مهم لانه خلانا اننا ندوزو la finale، والتحدي بدا من اول مقابله وما كانتش الامور سهلة، ولكن كان اليقين في الله وفي العمل اللي تنجز. فيمكن لي نقول لك بان هذا بعدا بالنسبة لي انا فهو تتويج في حد ذاته بكل صراحة، ماشي فهو التتويج، ولكن هذا ما كيمنعش بانه ابتداء من غد ان شاء الله الرحمن الرحيم غتكون la motivation ديالنا اكثر باش نجيبوا الكاس ان شاء الله الرحمن الرحيم.